الاخوان، بالنسبة لل plan ديال الالوان اللي غيولوا يظهروا على الخريطه، ها انت ملي كيكون هذاك الموف اللي هو غامق، يعني هاد البلاصة هادي عليها الطلب بزاف، يعني الناس اللي باغيين يركبوا بزاف. ملي كيكون متوسط فهاديك مضروبة في 1.3 على هاد اللعيبة هادي شوية طلبات شويه. ملي كيكون اللون فاتح بزاف، هذيك الساعة الطلبات راهم قلال. دابا ال plan يعني راه ماشي شي حاجة اللي هي بنادم يعمر بها راسو. مثلا انت كنتي في هذه النقطه، هاد اللون هذا اللي هو لون فاتح بزاف، ملي كتدخل لهاد l'option هذه ديال الخريطة كيطلعوا لك البلايص اللي هما فيهم الطلبات بزاف. يعني انت كتقول ما عندي والو نبقى ندير انا هنايا، كتمشي كتدخل لهاد la zone هادي اللي فيها داكشي بالموف، هذيك كتريح فيها تما وكيجيب الله التيسير. المهم دابا هي راه باقا ما باقا اللعيبة هادي ما طبقاتش 100%، يعني غتعاون شويه، هي صراحة غتعاون شويه، غتعاون شويه، هادشي اللي كاين. المهم هادي باش بنادم سولوني في التعليقات، قال لك علاش كيفاش داك ال plan وهذا. المهم راه هذا هو ال plan ديالها، راه ماشي شي حاجة اللي هي غير هي كتبين لك. مثلا نتايا وصلتي واحد السيد لواحد البلاصة هنايا مثلا ما فيها والو، ما فيها لا طلب لا والو، اش غتبقى دير انت تما؟ غتشوف الخريطة غيبان لك البلاصة قريبه لك واحد شوية وفيها هذاك اللون اللي هو غامق، automatiquement غ démarrer، غتمشي تقرب ليها وتريح فيها تما. هادشي اللي كاين. وبالنسبة اليوم الثمن كيف قلت لكم في الفيديو اللي فات، يعني البارح يعني الاثنين والثلاث والاربعاء، قلت لك القضية كتكون اكثرية الثلاث والاربعاء كتكون القضية ميته. بحال اليوم الاثمنه راه طايحين الارض، الناس راه ولات باغا تمشي حتى لكازا، كازا voyageur 60 درهم من المحمديه، من مدينة المحمدية الى مدينة الدار البيضاء محطة المسافرين 60 درهم. ديالاش؟ الله اعلم. ما عرفتش اليوم شنو واقع، والله ما فهمت حاجة. انا بعدا اليوم الخميس ما عرفتش شنو واقع في inDrive، ما باش تفهم ليا. les courses ولاو كيطلعوا ب10 دراهم، 16، 13، طلع لك شي حاجة 50 درهم، عارف انك غتخرج من المحمدية وغتفوت البرنوسي وتفوت عين السبع وتفوت الحي المحمدي، ما غطلع لك 50 درهم. ها حنا باقيين داوين عليه، ها 30 درهم البرنوسي، هاي 11 كيلو 30 درهم. بني يخلف اصاحبي، بقيت كنحمل هاد السمية هادي، فيهم المشاكل اصاحبي، كتمشي عندهم فيهم المشاكل. الا وصلتي لهاديك العشية ديال بين 5:30، بين 5، بين 4:30 حتى 6، ولا وصلتي تما بديتي كطلع بني يخلف، كتطلع دوك الدريات اللي خدامين، كتلقى 4 5 4 5 4 5 4 5، وما تلقاش وحده دايرين لك 16 درهم، باغيين يطلعوا من ال parc حتى اللويزيه، وبغاوك تبدا تفرق فيهم، تحط هذه هنا، تحط هذه هنا، تحط هذه هنا، تحط هذه هنا، 320 ريال. تسناهم يتجمعوا، زيد الزحام، طلعهم باراجات، كلشي يشوفك طالع، تسنى بلاتي ننزلوا هذه هنا، بقى واقف، تنزل على خاطرها بشوية عليها تزيد. المهم الصباح جاتني واحد la course، جاتني حدا، كنت مع ديك 8 تقريبا ديال الصباح، جاتني من مونيكا، من لاسيستا. وقفت ال course تقريبا فيها شي 5 كيلو. المهم درت اقصى شي حاجة ما طلعت لي مع شي 22 درهم، دارت لي accepte، بيني وبينها ما عرفتش شي 3 دراهم ولا شحال. هي كانت دايرة واقيلا شي 19 ولا ما. المهم ملي وصلت انا اصلا كانت واحد الرومبه تما حدا la cista كتكون عامره، مع كاين المدارس وداك الشيء. انا اصلا تعطلت باش نوصل عندها. ملي وصلت درت ديك اللعيبة ديال راني وصلت، صونيت عليها، قلت لها اختي انا في البلاصه. قالت لي واش حدا الحانوت؟ قلت لها انا حدا الحانوت. قالت لي واخا سيدي انا هابط عندك. هي مالا يلا غادا تفطر ولا تلبس في حوايجها ولا تماكي ولا تزوق، وانت بقى تسنى فيها تما على 22 درهم. المهم l'application كنقول لك الوقت سالا وانا باقي يلا غادي نوقف عندها، حيت واحد الرومبه تما مرونه، هي راه بيني وبينها 500 متر، ولكن غير باش تزاق عندها واحد الرومبه مرونه. زدت انا تسنيت واحد 3 دقائق، كنتسنى كنتسنى كنتسنى، هي غسبان هي غسبان هي غسبان، وانا annuler la course. المهم ملي annulيت la course تحركت بحالي، حيت ما غنبقاش نتسنى فيها انا. وقيته ديال الخدمة عندك بين 8 ل 9، تقلب على شي trajet اللي هو مزيان، يعني ما غاداش تسنى فيها هي تا تسالي على خاطرها. واش تا صاحبي جاي داير 3 دقائق باش وصلتي عنده مع 4 دقائق وكثر كاع، قول 5 دقائق، ووصلتي عنده وتسنيتيها واحد 3 دقائق ولا 5 دقائق اخرى، بزاف اصاحبي 10 دقائق باش واحد يهبط من دارو سميتو يهبط من دارو لعندك، بزاف بزاف 10 دقائق. اش قال لها هي راسها؟ قال هاد inDrive هذا بحال كاين انت اليوم، راه هو دابا هو inDrive، راني خدام على قبلك انت، غنهزك في الصباح وغنمشي انا بحالي وغادي نمشي نريح ونتسناك تخرجي في العشية ونردك. هادشي اللي كيقول لها راسها هي. ملي تحركت بغيت ندوز من واحد الطريقة اخرى باش نتفادى ديك الرومبه اللي رجعت منها، مشيت رجعت لقيت الاخر حتى هي مbloquée، رجعت وبقيت واقف واقف عادي عاقت انني annulيت، عاد lançات course اخرى. وباش lançاتها ب 25 زعما باش لك تقريب نaccepter، فهمتيني، ودير لي ديك اللعبة ديال الرفض، زعما بغات زعما تخليها فيا انا، فهمتيني. والله ما تسوقت برا، عاوتاني دارت 18. انت شكون تسوق لك؟ انا اللي بغيت شنو؟ اللي بغيت نوصلها ليه هي انك، حيت انا شي وليت كندير هذا ال plan هذا اللي كيتعطل كنخليه حتى كيقرب عندي، حتى كيقرب يخرج كنحس بيه صافي قرب يخرج، كنزيد بحالي، كيخرج للطريق وكيوقف وكيlancer course وكيجي السيد كيهزو والله يعاون. وحشومه صاحبي، واش تتم غادي عند ال client توقف تبقى تسناه، غادي عنده باقل ثمن، غادي لواحد ال trajet اللي كله زحام ويزيد يخليك تسنى، حشومه صاحبي، عيب كاع. صافي داك الشيء اللي بغيت انا وصلت ليه، خليتها نزلات وقفات lançات ال course، السيد اللي من وراي غيجي غيلقاها هي ديك واجدة ناضيه وهكا الخدمة، حيت غتجيب الظروف وغادي نهزها وغنعطيها لها في وجهها، غنقول لها راه كاين شي client راه كيسحب inDrive خدام عند باه، توصل عنده ويجيبك واحد الوقيته اللي فيها الخدمة، توصل عنده ويخليك تسنى ويهبط على خاطره بحال هو شريك. وغنخليه انا راه حيت هاد السيدة كطلع ليا ديما، كطلع ليا وفي هاد الفعيل ديما كديرهم لعباد الله، حيت بعض المرات والله الا كطلع ليا كي acceptيوها شوية كتعاود هي تlancer، يعني هي كتعطل على بنادم، يعني بنادم اللي خدام راه كي annuler كيزيد بحالو، واللي مسالي قبو وموحش في الدريات وباغي فين غير يهزهم هذاك كيبقى يتسنى، ما عندوش مشكل يتسنى حتى ساعة، خصو هو يهزها يوصلها وصافي. راك خارج خدام اصاحبي، راه ما خارج كتفلى. واش تفيق في الصباح بزاف تفلى تمرقن، تخلي وحده كتمرقن عليك، تبقى بشوج راك تما 10 دقائق وانت كتسنى 10 دقائق راه غتوصلها وتهز وحده اخرى course اخرى، وتبقى صاحبي تضيع في الوقت نتايا ساعة على 20 درهم. المهم صافي بقات تا lança ال course اخرى ويكون دا شي واحد براسو. انا ما تسناش اخويا، ما تسناش. ديك النهار واحد عاوتاني في الاندلس وصلت عندها، السلام عليكم اختي انا في البلاصة. لا واش فين؟ قول لي فين. قلت لها اختي انا في ال localisation اللي دايرة انا واقف فيها، انا en face القهوة. واخا انا هابطة عندك. فلو قالت لي واش وصلتي؟ واش انا 5 دقائق وانا جاي عندك ما غنكونش وصلت؟ واش وصلت؟ هي طالع عليها كلشي في l'application، السيدة عندها شي 140 course وعارفه اش كدير. بنادم كيولف واحد الحاجة فهمتيني، صافي كيولي بحال شي واحد خدام في شي service وكيحفظوا، كيولوا فيه التحراميات، ولاو فيه القوالب. كذلك هو مثال دابا inDrive، بنادم كيبدا يستعمل التطبيق بزاف، كيحفظ القوالب، كيقول حتى دا inDrive تا خليه يتسنى، ماشي مشكل، حيت كاينين شي وحدين كيوقف وكيعصر وكيبقى يتسنى، كتبان لي ديك 20 درهم بحال ما عرفت شنو. ما علينا، سالا الوقت اللي عطيني في l'application، زدت انا واحد 2 دقائق والسيدة ما كاينش والو، حيت من صوتها ملي قالت لي انا غادا انا جايه، صوتها ديال انها يلا غتنوض وغتشوف شنو طرف حالتها وتهز شي sac ولا ما عرفت شنو داك التخربيق. عطيتها واحد الوقت ديال الانسان اللي هو معقول باغي يمشي لواحد البلاصه، الوقت ديال تهبط تسد الباب، تهز السوارت، تهز المسائل، تهز تليفونها وتسد الباب وتهبط في الدروج وتخرج عندي. شي كامل نعطيو واحد 3 دقائق كاع، ماشي 10 دقائق وانت يلا هابطه، يلا قال لك راسك تفكري واحد السيد انه كيتسناك. صافي، حتى هي درت لها annuler la course. بعد شويه، والله العظيم الا درت لها annuler la course وزدت واحد شويه، كنشوف الماء كتب لي جاي بشوية كتبختر. دارت ها ها، ما بان لها والو، شاف التليفون لقاتني annulée وهي تعاود عاوتاني ت lancer la course. السيد اللي غيجي من وراي غيلقاها واجده، غادي يجي غيهزها. راه خاص بحال هكا هما، خاص بحال هكا دير ليهم باش يفهموا بانك انت راك خدام، راه ماشي صافي حيت طاكسي خاصك تخرج ليه الشارع وتسناه. لقيتو هاد inDrive هادي كتخلوه هو يتسنى، وحشومه. ما فيها باس انك ملي توجد تولي هو هذاك ناضي لابس، فهمتي؟ يعني غتخرج غتركب غت lancer l'application، بقى في الدار، lancer l'application، غادي accepter ك السيد، غديرها، غيبان لك واحد 3 دقائق انه غادي يكون عندك. صافي، غادي تهبط غتجيب انت وياه دف ولا غير يصوني عليك تكون واجد، ماشي تسناه تيوصل وتسنى تيعيط لك عاد تقول ليه وبلاتي انا جاي عندك، وحشومه. مالك صاحبي؟ شحال غتعطيه كاع؟ مليار؟ واحد المرة والله ما نكذب عليكم، واقف واحد الشركة في الحي الصناعي، lancيت، جاتني course، درت لها accepter، وقفت عندها، السلام عليكم، انا خويا انا جاي عندك. وانا نتقاد مع الباب. هاد الشركة ديال ال logistique اللي كاينه في الحي الصناعي راه هي الاخرى كاع كاينه تما. دابا انا وقفت، زدت شويه، تقابلت مع الباب، عرفتي كيجيين ثلاثة هما ترى جايين، شو وقل قل من بشويه، قل من بشويه، جاية وحده شاده في وحده، الاخر بشوية عليهم كيشطوا في رجليهم وجايين وحده وحده ويضحكوا، وانا عرفتهم هما. قلت والله تنصبر بلاتي. حتى وصلت حتى حدايا، وصلت حتى حدايا، حتى حدايا عند الباب، غتحل الباب، صورت انا الباب حتى عند الباب، قلت هو عادي بحال الطوموبيل تاع باهم، فهمتيني؟ يعني ما كاينش مشكل وقدامها. وانا annuler la course، قلت لي اه خويا، درت واحد الشوفه، ها لا لا هو عمي هذا. وانا نزيد وسيري lancer course اخرى وتسني السيد يخرج عندك من سميتو تمشي عندك حتى الحي الصناعي فهذاك الزحام وفي هذيك الروينه، وبقى يتسنى يتم عاد يهزك وعاد تمشي باش مرة اخرى تادبي. يدير course ب2 دراهم وتسناها وجايين هما ثلاثة وجايين يتبختروا وتكون بانت لك وحده. كاين شي client اللي كيعترف، خويا السلام عليكم، اسمح لي واحد 3 دقائق، 2 دقائق، 3 دقائق، 2 دقائق نكون عندك، وانا عطيتها 5 دقائق. ماشي يقول لك بنادم انا جاي، يرهنك ويخليك. واش انا مالي انا؟ فين فيني وبينك انا اصلا؟ دوك الفعايل سير ديري مع شي وحده كتعرفيها ولا شي واحد كتعرفيه، شي واحد عشيرك، شي وحده عشيرتك، مولفين داكشي بيناتكم. ما واحد خدام على راسو راه ما خصكش تبقى تجرجر فيه. انت فين كنعرفك انا؟ ولا راه بيني وبينك باش نهزك راه باغي ناخذها نتخلص وانت نوصلك السلام عليكم، هادشي ما باغي منك حتى حاجة انا. حتى ديك النمرة ديال التليفون دابا انا محيدها كاع، اللي بغى يصوني عليا محيدها، كيصوني عليا من التطبيق. السلام عليكم، حيدت هذيك النمره، انا فيها غير المشاكل. كاين شي واحد كيعيط لك طن، كيتعطل عليك، كتزيد حتى كيعاود يعيط لك خويا فينك وعلاش مشيتي ولا هادي، ويخلي النمرة عنده ويفيقك. بحال واحد لقيتو مصوني عليا مع 5 ديال الصباح، انا جاب الله programmé التليفون انه كيوصل لواحد الوقيته، مثلا 11 ديال الليل ولا هذا، كيدير silence ياك، كتوصل هذيك 3 ديال الصباح كيطفى، كيعاود 7 ديال الصباح كيشعل التليفون automatiquement، كدير داكشي. Option كتصوبها كتقادها، راه معروفه. جاب الله لقيت دير silence. راه عرفت يكون صون عليا في هذيك 5 وفيقني وجاوبته، راك غادي نسب ليه، شنو نقول لك، الشجرة ديال العائلة ديالو كنت غنسبها ليه من الطرف حتى عنده. هو عنده الزهر، جات الصباح لقيتها، ما بغيتش نصوني عليه، بلوكيت ليه النمرة ديالو واش مرة اخرى ما بقاش يعاود يفكر يصوني. اخويا ما فهمتش هذا علاش انا حيدت النمره، على بحمك. وكاين اللي باغي هو يطلع نمرتك صافي، ها كيديرها ويصوني عليك ويبقى مبرزطك. ملي كتلاقى مع شي واحد كيقول لك خويا الله يحفظك واش ترجع ليا، وانت انه ما غاديش يتعطل عليك ولا شي plan، كتقول له واخا قيد النمره، كتعطيه حتى هذيك النمره، كيقيد عنده. ملي كيسالي غارض كيعيط لك، لقاك في الطريق مرحبا، ما لقاكش راك تقول لي خويا اسمح لي راني بعيد، السلام عليكم، كل ادب وكل صواب. انا قادر انا اشهار النمرة تما اللي جاي يصوني عليك يطلع. انت نيتك مزيان، انت خارج تخدم و inDrive في هذاك المشكل ديال بعض المرات واخا كتصوني على الانسان ما كيجاوبكش، ما كيصونيش التليفون، كتكون شي مشكل ديال ال connexion. النمرة كتنفع في هذيك الحال. انا معاك accepté السيد في البلاصه، كنعيط ليه: السلام خويا، واش انت كاين بلاصة فلانيه؟ ايه. غادي البلاصة الفلانيه؟ ايه. انا جاي عندك دابا. شحال ديال الوقت خويا؟ 2 دقائق، 3 دقائق. ما تكذبش، شوف انت عندك حتى 10 دقائق، قول لي 10 دقائق، فهمتيني؟ قول لي اشنو كاين، صافي طن انا. الله يسترك. امين. واش داك هذا ولدك؟ لا، ديالي هادي. ولي ولي نادي ولا خبزه. ماشي مشكل، مانا مرحبا هانيه. ولا بلا كيطيح لا من عطيتيه. وين حصار 45 درهم. زيد دابا الغريب في الامر والله العظيم الا شي la course بعض المرات كطلع لك من هنايا مثلا لدرب غلف كطلع لك بعض المرات ب50، من المحمدي من عين السبع لدرب غلف كطلع لك ب50، ومن المحمدية لدرب غلف كطلع لك ب55. ما فهمتش، بحال قلتي من عين السبع للبرنوسي حاسب الا ما 5 دراهم عاش، ولا مشيتي حتى للولفه ب 70 درهم، من هنا للولفه ب 70 درهم ومن المحمدية للولفه ب 70 درهم. هو فهمت تسطى المحمدية بحال محسوباش. بعض المرات كتبقى تنقل بحال هكا ب 1000 ريال، 50 درهم، 60 درهم، بحال هكا مزيانه. حتى دابا تجيب 60 درهم ترجع ب 70 درهم، ترجع ب 80 درهم وانت غادي تسنى في واحد 12 درهم، 13 درهم يعطيها لك اصاحبي. ما بقيتش كنهزهم انا دوك صحاب 13 درهم، كذب عليك، بقيت كنشوف جيسهم بحال هذا كندير لي انا هاك بحال هذا خونا هذا علاش هو زيدوا عليه طرق فيه واحد راه مشى. دابا حنا مور الطاقه، الطاقة ما غاديش يعرفها اي واحد. هاد السمية ديال العتاقه غيعرفوها الحريفيه اللي كانوا كيخدموا التخطافيت شحال هادي، عنده طوموبيل كيخدم خطاف. كانوا هادو كيكونوا في بلاص في وسط الجبال المتوسط، النواحي ديال سميتو، النواحي ديال الشلوح وهداك الشيء. كيقول لهم كان اللي عنده شي طوموبيل كبيرة كيخدم نهار السوق كيدي الناس ويجيبهم، هادو كيقولوا لهم العتاقه. كانوا يعني شحال هادي هادشي قديم. دابا inDrive خصهم يوليو يقولوا لها العتاقه. وراه عتاقه اللي جيت تشوف صراحه. بحال دابا انا وصلت دابا عائلة اللي وصلت دابا هنايا عائلة واللي وصلت هنا لعين السبع، يعني يكون مشاو في الطاكسيات تقام عليهم غالية بزاف. عائلة احسن ليهم يمشيو في inDrive، وحسن ليهم يمشيو في inDrive اقل ثمن. هذا هو ال plan. هاد السيدة نيت الله الا وصلتها قبيلة دايرة 23 درهم، راه تكون واقيلا راه حيت داز، كنت كنسجل وداز ديك la course 23 درهم، عطاتني 25 درهم. قالت لي لا لا صافي خلي خلي، قلت والله ان شاء الله تشدي 2 دراهم. قالت لي شكرا. هي مسكينه في امس الحاجة 2 دراهم، فهمتي؟ حيت السيدة عندها les courses بزاف، يعني كتمشي كتجي كتمشي كتجي كتمشي كتجي، 2 دراهم على 2 دراهم على 2 دراهم. يعني ملي انت ناوية تعطي 2 دراهم ديري 25 درهم في ال départ. قلت لها هكا اختي، قلت لها عادي جدا، قلت لها صافي ماشي مشكل، قلت لها داير طريقي انا اصلا، قلت لها غادي للدار. وفعلا نيت اللي ما كاين لاش شي ديك 23 درهم، والله الا ثمن مزيان، والله الا بحالهم 18 درهم 16 درهم باش كيطلعوا لك. هي دايرة 23 درهم وناويه تعطي 25 درهم. و trajet صغير، ماشي شي trajet، شي 2 كيلو واقيلا، شي 2 كيلو يمكن ولا شي 2 كيلو و700، بحال 3 كيلو. دايرة في ثمن اللي هو مزيان. في طريقي نيت، في طريقي، ماشي زعما رجعت ولا هذا، بحال انا راجع زيت وزدت. واخا نغرقو شوية ولكن ماشي مشكل. تما راه في الطلب هادي باغا شي رونج ولا شي باسات CC الاخرى، شي بورش. هذيك بورش راه عندي ولكن كنهزها مرة مرة. شي وقيته حنا نشري شي طوموبيل بشي 60 مليون نخدمو بها inDrive، نبداو نهزو 12 درهم 13 درهم، والله لا جمعتيها. واحد جا هذاك النهار واحد السيد قال لي واه محركة شوية في inDrive، قلت ليه الحمد لله. قلت ليه شنو؟ قال لي واحد السيد شرا طوموبيل، قال لي في الصيف 8 المليون وبغى يبيعها. قلت مزيان الله يسهل عليه. قال لي ولكن بغى يربح فيها. قلت له مزيان يربح فيها مالها. قال لي وراه ملي سولته قال لي ما عرفتش شاريها بشي 8 المليون باغي يبيعها ب9.5. وملي سولته قلت له واش اللي كان خدام بها inDrive؟ قال لي راه كان خدام بها inDrive. قال لي راه صور، قال لي صورت قيمتها وال double، يعني شراها ب8 بحال صور فيها 16 مليون من inDrive. قلت له امتى شراها؟ قال لي شراها في الصيف. قلت له صور 16 مليون. قال لي والله يسا. قلت له شوف، قلت له غادي جيب لي التليفون غير وريني الا كان بصح هاد الهضرة هادي. قلت لي كنقسم لك فمي بالله، كنقسم لك، قلت لي فمي بالله الا هاد الطوموبيل نكتبها لك سميتك فابور. قال لي اش كتقول؟ قلت له جيبو الا صور 16 مليون من الصيف لدابا. قلت له قسما بالله، قلت لي شوف، قلت له انت راك عارفني، قلت له والله تنكتب لك هاد الطوموبيل بسميتك خذها فابور. ويبقى يشوف. قلت له صاحبي سير قول لي الكذاب، سير كذب على شي واحد اخر. كي كان فيها الفرح كاع ما يبيع طوموبيلته كاع. قال لي فعلا. قلت اش من فعلا ولا فعليه؟ انتما كتجيو صاحبي تنقلوا كتناقلوا الاكاذيب اصاحبي. دابا بنادم غادي يسمع يقول لك او من الصيف لدابا دخل 16 مليون، ترى يقول لك inDrive راه ماشي فيها الفلوس. راه داكشي اش كنشوف انا باترونات دابا ولا باغيين يخدموا inDrive حيت كيصدقوا بحال هادشي هذا. جيب يا سيدي تليفونك ورينا 16 مليون، حرام عليا ديني تاخذ الطوموبيل، الا ما خديتيهاش راني ما عرفت شنو مسطي. لا انا كيبان لي بحال مريض شوية موسوس، انت واخا تكون خدام مع البزنازه ما غاتجيبش هذاك الثمن. الله يهديك 16 مليون، كون ربحت واحد المليون 2 المليون عطشت فيها الليل والنهار نقولوا او 16 مليون من الصيف لدابا انت مالك اصاحبي؟ كذابين ياك مش رصه وخدام. هذا راه مالو خسرات لي الطوموبيل ما لقاش باش يصاوب، راه كيضرب في ال chronométrage، مشات لي شي حاجة وبغى يصاوب ما لقى باش يصاوب، بغى يبيع صافي. هادشي عطا حمارو وباغي يشحم واحد اخر، بغى يقول لي inDrive فيها الفلوس، غنمشي نخرج انا جديد، هاك نبيع لك انا هادي زيد عليه 1.5 مليون باش الاخر مسكين تا هو يطمع يشري الطوموبيل ويخدم inDrive وصافي. وبقاو غاديين بحال هكا شي يكذب على شي، هذا هو المشكل. تعرف شحال من واحد لابد في هاد ال parking، سميتو صاحب ان شوف ها واحد راه حدايا شميت واسع سبحان الله. شوف هاد اللعيبة هادي دابا نشرحها لكم من بعد. مندوب التوصيل clinique بورنازيل. يكون غادي. السيد قدامي pare-chocs كامل حاردو، وانا قلت مالو ماشي باقي ما وقفش. ملي كيبدا كيوقف الطوموبيل في ال parking وقفها ميله، وقفها عوجه، داير السيف اصاحبي ما يتحرد لك هذاك ال pare-chocs. ميغان عنده ميغان وزه ملصق فيها FR. واش عمركم سمعتوا بميغان وزه FR؟ هاد المغاربة تشوف معاهم العجب. عطونا شي كورس اللي تحمر الوجه صحيح اليوم من دوك التوصيل. لاحظتو كاين واحد الفرق شوية في الثمن ياك بين كازا ومحمديه. كازا فيها الثمن شوية طالع شوي شوي، واحد 3 دراهم 5 دراهم. مقارنة مع المحمدية بعدا.